السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال، واسمحوا لي نعتذر منكم على التأخير باش نحط les vidéos. كان عندي مشكل في القناة، لهذا ما كنتش نجم ندخل للقناة ولا نحط لكم des vidéos جدد كما وعدتكم. راح نحط لكم أفكار على مشاريع اللي راح تساعدكم بإذن الله، وإن شاء الله يا ربي نكون سبب في الرزق تاع أي واحد منكم يا ربي. ان شاء الله يا ربي يعجبكم هذا الفيديو. donc بداية راح نشارك معكم les projets ولا المشاريع اللي تمشوا بكثرة في الشهر الكريم شهر رمضان. alors ان شاء الله يا ربي اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين يا رب العالمين، امين. alors الحاجة الاولى اللي تتمشى بزاف بزاف في رمضان، وكما راكم تشوفوا دخلوا فيسبوك ولا الانستغرام ولا partout ولا برا في الحوانيت، ولا الحاجة الاولى تمشي بزاف بزاف مع اقتراب هذا الشهر الفضيل، surtout النساء يبغوا يشروا لباس او طقم صلاة يكون جديد يكون نقي، باش نقابلوا ان شاء الله باذن الله يدخل علينا رمضان بالصحة، نقابلوا ربي سبحانه وحنايا بلباس مستور جميل نقي ان شاء الله يا ربي. وهذا الفيديو ولا راح نحط لكم des photos ولا des modèles اللي راهم tendance واللي راهم يتمشوا، واذا بغيتو وانتي خيري على حسب السعر اللي يساعدك والولاية تاني تاعك، وين انتي عايشه. المشروع الثاني اللي بغيت نشاركه معاكم البنات اللي هو مشروع خياطة. بالنسبة للخياطه الثاني يقدروا يخيطوا، بالنسبة اللي ما تخيطش ولا ما يخيطش ولا حط طابله يقدر aussi يشري جملة. donc المشروع الثاني هو مشروع les tabliers تاع la cuisine و décoration تاع la table لرمضان. كاين بزاف اللي يبغوا يشرو des nappes جدد، يشرو des napperons، يشرو كي اسمه سرابت جدد. كيما راكم تشوفوا معايا راني حاطت لكم des modèles على les tabliers. donc اي وحده فيكم تقدر تطلع des modèles من جوجل ولا وتشوف الموديل اللي يساعدها، تشوف الكتان تاني اللي يساعدها، les prix اللي يساعدوها، تخدم بسومه تكون معقولة، وتقدر تتعامل مع واحد يبيع يقول له نعطيك quantité وما تربحيش بزاف وتسوقي سلعتك، donc تدي فايده قليله وتربي كتر. donc المشروع الثالث هو مشروع ساهل وكاين بزاف الخدامات كيما نعرفوا اللي ما يلقوش الوقت في رمضان، donc يروحوا يشروا البوراك واجد. كاين اللي تخدم من دارها sur commande، وكاين اللي تبيع les boucheries. ال boucherie تروحي عنده تقولي له بلي est-ce que c'est possible ندير البوراك ونليفري لك، سمحوا لي عذرا، تليفري له. وبالنسبة لهذا المشروع تاني تاع la pâte feuilletée، بصح هذا المشروع و les barquettes تاني، هذا المشروع يتطلب انه تكون عندك بطاقة الحرفي، parce que une fois تحطي في supérette ولا في عند boucherie ولا يقول لك اعطيني، خاطش يفوت عليه contrôle، يقول لك خاص تكون كاين واحد l'étiquette تجي من الفوق يديروا فيها المكونات، l'adresse وين تتكمل، هذيك باش تخرجوها خاص تكون عندكم بطاقة حرفي. اذا راكم باغيين plus de détails خلوا لي في التعليقات نفهمكم. بالنسبة لهذا المشروع، هذا المشروع تاني شباب، يقد واحد يدير طابله ولا même وحده تقد تحل page انستغرام ودير فيها هكا les socquettes شابين، يكونوا cute ما يكونوش كاينين من partout، يكونوا original وتحطهم. بالنسبة les chouchous تاني تمشوا بزاف بزاف مع دخول رمضان والعيد راه جاي، les socquettes les chouchous surtout pour les petites filles، الشيرات البنيتات يتمشاو بزاف بزاف ان شاء الله يا ربي. وبالنسبة للمشروع الاخير راح la vidéo تجي شوية طويلة، قلت نخليه لكم ان شاء الله la prochaine fois نكمل لكم المشاريع المتبقية اللي فيها ربح.